انا كنت بعمل حاجه جديده. الاول سلام عليكم. دي اكله سريعه، هي كنافه عاملاها صوابع، فدخلت بنتي عليا المطبخ عجبتها فقالت تصورها. فهي عباره عن لحمه مفرومه وكنافه، وبعد كده هدهنها بالسمنه وشويه زيت عليهم علشان تتحمر. ادخلها الفرن وبعد كده نشوفها ان شاء الله. والله الكنافه كمان حلوه قوي. شوفي تيتا. نعم. دي حلوة أوي. كنافه وزها.